البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد على الشعر من اجل تنبيت وتقويه الشعر. بزاف ديال البنات عندهم مشاكل ديال الشعر و تيوليو عندهم خاوي و تيبقاو يقلبوا اشنو المشكل، اش من وصفه ندير، اش من وصفه ندير. اليوم جيت نعطيكم ونوريكم كل شيء، كاع لي برودوي اللي خديت. هاد لي برودوي كاملين اللي خديت الديرماتو اللي خرجتهم ليا. دونك انا جيت اليوم نبارطاجي معكم المعلومات اللي عندي وما نخبي عليكم حتى حاجه. دونك بقاو معايا، انا غنوريكم كل شيء وبكل مصداقيه وما نخبي عليكم حتى شي حاجه. اول حاجه البنات خاصكم تعرفوها هي الا عندك الا عندك مشكل ديال الشعر، فاول حاجه خاصك ديري تحاليل. فهمتيني؟ المشكل ديالنا كاملين البنات كيطيح لينا الشعر، كيبدا يطيح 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 لدرجه انك ما كتبقايش عارفه اش ندير، واش ديري دواء العرب، واش تبعي عند ان ديرماتو. سيغت ملي كتمشي تبعي عند ان ديرماتو خاصكي بزاف ديال يعني خاصك الفلوس. يعني الا مشيتي عند ان ديرماتو سي ان سبيسياليست، خاصك اول حاجه ديري تحاليل، داكور، وبوكو تشوز. دونك اول حاجه فهي التحاليل البنات. فما يمكنش تعرفي اشنو المشكل اللي عندك، داكور، ما يمكنش تعرفي اشنو هو المشكل اللي عندك الا ما درتيش تحاليل. انا ملي مشيت عند ديرماتو فخرجت لي التحاليل، ديجا انا كنحس بواحد لافاتيك، داكور. فخرجت لي التحاليل ديال هذا، خرجت لي التحاليل ديال سميتو ديال لو فير، داكور، وديال لا فيتامين دي وديال لا تيرويد. وهادشي ديجا قلتو قبل في دي فيديو سابقين، وغادي نعاود نقولو دابايا بالنسبه للناس اللي يلاه كيتبعوني واول مره غادي يشوفوا القناه ديالي. فاول حاجه كما قلت لكم حبيباتي خاصك ديري التحاليل تخرجوا لك ان ديرماتولوج، ان ديرماتو ولا اون ديرماتولوج. غادي تخرج لك ديال لو فير يعني ديال الحديد، وديال لا فيريتين يعني ديال خزان الحديد، ديال لا فيتامين دي، وديال هذا ديال الكواطخ باش تشوف واش عندك الكواطخ، وحاجه اخرى ديال لو تروبل هرمونال. هادشي راه ديجا كنت قلتوها البنات في دوطخ فيديو، ولكن ما فيها باس اني نعاود لكم باش تستافدوا ويستافدوا فتيات جداد اللي يلاه دخلوا القناه ديالي من هذا المنبر. فاللي يلاه دخلات اول مره كتشوفني فما تنسايش ديري جيم من لاباج باش يوصلك كل جديد ديالي وتفعلي الجرس. دونك نبداو على بركه الله. من بين انا عندي بزاف ديال لي برودوي الصراحه غادي نوريكم دابا لا طابره تخلعوا داكشي راه كثير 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 كثير. مي انا اليوم البنات ما بغيت نخبي عليكم حتى شي حاجه، بغيت نوريكم كل شيء بصراحه. من بعد منين درت التحاليل فانا لقيت عندي البنات، لقيت عندي عندي فقر الدم، داكور. لقيت عندي فقر الدم، عندي فقر الدم خطير عندي فقر الدم خطير، وعندي نقص في لا فيتامين دي. دونك هاد لي دو، ولكن راه فريمون محنوني كون با بوسيبل، داكور. دونك منين خرجت لي لو فير، دونك انا نوريكم لي كومبريمي اللي خديت ديال لو فير. او نبداو بالرخيص، داكور، حيت راه كيما قلت لكم راه لاطابل هنا عندي كلها عامره بالدوايات. دونك كاين هاد فيما فير، ها هو. انا كنوريكم لي كومبريمي باش تشوفوا بانني فريمون جو لي كونسوم. ما نوريكش بواطه جديده وداكشي بحال يلاه واخداها. هذا فيما فير، هذا راه داير جو بونس ما كاملش 40 درهم. هذا البنات راه ما كاملش 40 درهم، داكور. ها هويا، هذا اول واحد ديال الحديد. كاين طاغ ديفيرون اللي كيعرفوه بزاف ديال البنات، طاغ ديفيرون 80 ملغ. فهذاك حتى هو خوديه الا ما ضركش. انا هذاك طاغ ديفيرون كيضرني في المصران، كيضرني كنحس بحال المواس يتخشوا فيا، فريمون جو لو سوبورت با، دونك ما كناخذوش. واحد اخر اللي خديت هذا نوفيرون، ها هو البنات نوفيرون. il faut faire attention كاين نوفيرون سامبل وكاين نوفيرون افيك بي 9، هاهي بي 9، داكوغ. دونك كاين هاد نوفيرون افيك بي 9. هاد نوفيرون بلا بي 9 داير 100 درهم، افيك بي 9 لا فيتامين بي 9 داير 125 درهم. انا كنوريكم كلشي البنات. هذا خوا صراحه هانتوما كتشوفوا لا بواط، ها هي لوطخ بواط، ها هي عندي بزاف ديال لي بواط، كاين شي وحدين اللي لحتهم،
داكوغ. هانتوما انا كنوريكم كلشي، ما كنحاول ما نخبي عليكم حتى شي حاجه. دونك بالنسبه لو فير، دونك بغيتي اختي تاخدي بعدا بالاعراض ديال فقر الدم، راه ديجا تي درتها في نوطخ فيديو لتحت. من بين اعراض فقر الدم انك تحسي بلا فاتيك، ديما كتحسي بلا فاتيك وديما باغا تنعسي، ديما كتحسي بالعيا. العيا بون الا كنتي كتحسي بيه دو طون زون طون يا با سوسي، مي ما كنحس به كل نهار كوني متاكده اختي ان عندك فقر الدم. داكوغ. بغيتي ديري وصفات طبيعيه عاوني بهم، مثلا تاخدي مثلا العدس طحنيه وتاكليه، ديري وصفات مثلا العدس تاكليه باغ سيمين. سا سي امبورطون. انا براسي وليت كندير العدس باغ سيمين ناكلو، وجبه صحيه ومفيده للجسم. بغيتي تزيدي مثلا الكبده وهذا داكشي، زيديهم في لاليمونطاسيون ديالك باش تطلعي الخزان ديال الحديد. دونك عندك هاد فومافير، بغيتي تاخدي هذا اختي ب 40 درهم خودي. بغيتي تاخدي هاد نوفيرون داير 125 درهم. ها هو انا وريتهولك افيك لا فيتامين بي 9. العادي راه داير ب 100 درهم، باش ماشي يقولك 100 درهم تقولي الله خديتو قل. لا راه ما تاخديش قل، هذا راه ديال لا فارماسي، هذا راه ماشي ديال البار. داكوغ. الوغ حيدنا هاد لي دو برودوي. كاين ان اوتر برودوي هذا تا هو خديتو خطير، هذا فيغام فير. فيغام فير ها هويا، هذا ديال الحديد. هو سي غوز، ها هو بقى فيه والو، ها هو تا هو خوا. ها لا بواط ديالو يلاه ساليتو. هذا فيه بليزيور فيتامين، ما فيهش غير الحديد، ما فيهش غير لو فير، ما فيه بليزيور فيتامين اللي كاتبينهم هنايا. ها همايا شفتو، ها هما كاتبينهم هنا. دونك كنحاول نقرا لكم. دونك كاين لو فير، كاين لاسيد ابسوربي، كاين لاسيد فوليك، كاين لا فيتامين بي 12، la valeur énergétique, hydrate de carbone, sucre polyve, acide organique, sodium. Donc هذا في plusieurs vitamines هذا خديته. والغريب الامر ان هاد لو كومبريمي بنين، كتحسي بحال كتاخدي بالنسبه للناس اللي ما كيحملوش لي كومبريمي اللي تيكونوا قاصحين ولا اللي تيكونوا مثلا امير. هذا الا تري سكري، بحال كتحسي براسك كتاخدي شي حليوه ولا شي فوينيدا ولا هذا فريمون زوين كيعجبني ناخذ. انا كنبغي ناخذ، كنحس مثلا بالعيا ولا هذا كنبغي ناخذ. هذا فيغان فير حتى هو ديال لو فير وفيه لي فيتامين. ها هو انا وريتكم دابا 3 ديال لي برودوي غير ديال الحديد. داكوغ. دونك منين كنتريطيو لو فير كما قلت لكم، راه تقدري ديري وصفات، ندير الزيوت نعاون هذاك الشيء، ولكن داكشي غير كتعاوني به. خاصكي الا عندك مشكل ديال لو فير خاصكي تريطيه من الداخل، خاصكي تريطيه من الداخل. خودي العدس ديري في لاليمونطاسيون ديالك، ديري الكبده ديال الكبده البنات ديال الدجاج راه فيها نسبه كبيره ديال الحديد، اكثر من الكبده ديال هذا ديال البقري ولا هذا. داكوغ. من بعد غادي تاخدي مكملات غذائيه، سي دي كومبليمون اليمونتير. دونك انا خديت هذا انا كابس. ها هو انا كابس، ها هو ديال لا مارك دو كري. انا كابس ها هو. هذا تا هو فيه بزاف ديال لي فيتامين هنايا. ها هو داكوغ، فيه بزاف ديال لي فيتامين. هذا صراحه والله ما بقيت عاقله شحال خديتو. هذا سي بور لي شفو، وبالنسبه ميم بور لي زونغل الدريات اللي كيتهرسوا لهم ضفارهم داكشي. دونك راه ميم بور لي زونغل هذا سي ان كومبليمون اليمونتير. صراحه ما نكذبش عليكم، واش خديتو ب 200 واش خديتو ب 300 صراحه ما بقيتش عاقله، لاني منين كنبغي كناخذ كلشي او ميم طون وكنخلص باغ كارت بونكير. دونك صراحه ما عارفاش بالضبط. انا البنات من بعد غادي نصور لكم كلشي، نوريكم لا طابل دونك بلا ما تخلعوا باش تصوروا مزيان هاد لي كومبريمي. الا بغات شي وحده تشريهم من راسها هكا. هذا تا هو ساليتو ما بقى فيش شي حاجه. ها هي الشايه خاويه. داكوغ. الله اكبر، هي فريمون خاويه. هي بس كناخذو. كاين هذا البنات سيستيفان، هذا خطير خطير خطير. هذا تا هو فيه بليزيور فيتامين، وهذا عامر على هذا. داكوغ. هذا بالنسبه لي كومبريمي. الوغ هنا شحال فيه من وحده؟ هنا فيه 30 كابسول. هذا فيه 30 كابسول. هذا البنات
فيه الوغ شحال فيه هنايا 4 كومبريمي تا شحال فيه يمكن 120 كومبريمي. هاي شتيها 120 كومبريمي فريمون. يعني واخا كتشري، انا شريته من لا فارماسي حيت كان مقطوع ما لقيتوش، ومشيت لا فارماسي خديته حسبوه ليا تقريبا بشي 300 ايكل، الوغ كو ملي مشيت عند الباغا وحدين اخرين قال لي ما عرفتش 225 ولا شي حاجه بحال هكا. ها هي البواطه الاخرى البنات باش تعرفوا بان فريمون جو لو كونسوم. ها هو، ها لا بواط ديالو، غنوريكم الدواء ديالو. ها هو راه صفر على هذا الشكل. هانتوما كيبان لكم باني ديجا واخده وحدين اخرين. هانتي ها وحده اخرى عاوتاني باش لي كونسوم فريمون. هذا شوف البنات نقول لكم واحد الشيء، هاد لي برودوي كاملين اللي تنقول لكم اقسم بالله لا دي كومبريمي خطيرين. داكوغ، هادي من بين لي ميور ديرماتو ديال كازا اللي عطيني هاد هاد لو تريتمون. وسيري سولي مثلا اي باغا فارماسي حداكم ولا هذا ولا فارماسي، وسولي على هاد الدواء هذا وشوفي لي فيتامين والمزايا اللي فيه. هذا البنات كنصحكم تاخذوه. هذا شي واخا ما يكونش عندك فقر الدم، واخا ما تكونش هذا يلاه بدات عندك لاشوت، وبلا ما تبدا عندك لاشوت خودي هذا خودي هذا على حسابي خودي اقسم بالله لا خطير. هانتي هاو هانتي وفريمون واخده منه بزاف. هذا راه كيبقى قلت لك فيه 120 حبه 120 كومبريم، راه كتبقاي تخبطي ومازال فيه. داكوغ دونك الا كنتو غادي تاخذوا بين هذا وبين هذا وبين دوك هذا اناكابس، بين اناكابس هذا انا ننصحكم تاخذوا هذا. داكو انا غير كنوريكم كاع لي برودوي اللي خديت. من بعد البنات عندك لا فيتامين دي. لا فيتامين دي كيخرجوا لك هاد الديكور، هذا راه معروف ومشهور، معروف ومشهور ديكور. ها هويا حتى هو كناخذ منه. بالنسبه شحال تاخذ منه جينيرالمون تيقول لك وحده باغ موا، وحده. ها انت ها البواطه الاخرى، ها انتم البنات عندك نورمالمون اون عندك وحده. هانتوما بقاو عندي جوج، دونك هما لي دو بواط. ما كانوا عندي كثر غير كنلوح، كنحاول نخلي غير شي حاجه. دونك كتاخذ وحده انا كنديرها مع الماء، كتجيني مدايره فهمتي مزيته بزاف او بوا ما كنقدرش ناخذها. ها هما هادي البنات بشحال دايره، باسكو هذا دواء تا هو ديال لا فارماسي، ما نظنش داير ب50 درهم. داير بشي 50 درهم. هذا داير ب50 درهم. دونك كاينه على حساب الطبيب، كاين اللي تيقول لك تاخدي جينيرالمون تيقول لك خدي وحده في الشهر. داكوغ انا خرجت لي وحده في 15 يوم. انا صراحه لا فيتامين دي ما فهمتش كيفاش عندي ان مونك ديال لا فيتامين دي، الوغ كو انا ديما كنمشي لا بلاج في الصيف، ديما فهمتيني ديما ما انا بعدا ما ميغ تقول لي انت بعدا كتخشي تحت الباراسول، بان سي نورمال ما كتاخديش لا فيتامين دي. اللي بغات البنات ما تاخدش هادشي، فما عليك اختي الا تشمشي طلعي للسطح ولا سيري لا بلاج. دابا راه الصيف، سيري اختي تبرونزاي، دايره الزيف، سيري اختي فوق السطح وجلسي تشمشي، خدي لك لا فيتامين دي غراتويتمون ديال الله سبحانه وتعالى، ديال الطبيعه فهمتيني. الا ما بغيتيش تاخدي هادو ما نفعكش، خدي اختي الدواء هذا راه هو الدواء اللي كيخرجوا. هذا هو الدواء اللي كيخرجوا ديال لا فيتامين دي، هو اللي كاين. واخا تسولي على شي حاجه اخرى هذا هو اللي كاين. ديكور فورت. داكوغ دونك سوا كيعطيك مره في الشهر. انا سولون لو كا ديالي وسولون لي زاناليز اللي خرجوا ليا فكناخذ وحده باغ 15 جور. داكوغ دونك من بعد سيستيفان، من بعد لا فيتامين دي خاصك الزنق اختي. الزنق راه مهم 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 لو كور. اختي خدي الزنق. هذا انا خديت هذا تا هو عطاتو ليا الديرماتو. هو هذا ها هويا. هذا تا هو راه فيه 60 جيلول، يعني الا خديتي غير حبه في النهار غادي يدوز لك 2 موا. صراحه تا هو ما بقيتش عاقل على الثمن ديالو باش بلا ما نكذب عليكم. شوفوا البنات انا ماشي بشرط تنقول خدي هذا ديال الزنق، خدي اي برودوي ديال الزنق، خدي اي برودوي. تقدري تلقاي شي برودوي موان شير على هذا، خدي ديال الزنق. مهم تاخدي الزنق. الزنق راه تا هو مفيد للشعر، ضروري تاخدي الزنق. ها هو داكوغ دونك ها هو انا نخشيه هنايا.
كنت خديت هاد فاناليز. ها هو يا فاناليز، ها هو. هذا تا هو فيه بلوزيور فيتامين. الوغ كاينه لا بي 5 لا بي 6 فيتامين او، لا سبيرولين. لا سبيرولين سي تري امبورطون البنات. لا سبيرولين حتى ندير عليها فيديو، راه مهمه. الا عندك فقر الدم خدي لا سبيرولين. لا سبيرولين راه مزيانه لفقر الدم، الا فيك السخفه وداكشي خديها. دونك حتى هذا راه خديته، هذا مابقاش ليا فيه حتى شي حاجه، هو تا هو خاوي من لابواط، يبان لك راه قديم. داكوغ. دونك هذا فاناليز. هذا تا هو كومبري، هذا كومبليمون اليمونتير. سوا هذا سوا هذا سوا هذا. داكوغ. هادو كاملين زوينين. داكوغ. خدي اختي اللي بغيتي من هادو. المهم انا نخليهم من بعد غادي نصورهم لكم فوق لاطابل باش تاخدي اللي بغيتي. ابخي كيخرجوا لك رشاشات. انا شحال هذيك مشيت عند واحد الديرماتو، كانت خرجت لي هاد كابي ديرما راه كيخرجوها بزاف، كتشدي كطرشي. داكوغ. دونك ها هي كابي ديرما، ها هي كترشيها. كانوا عندي ميم هذاك دي تروك بحال هذا حتى هو ديال لا مارك كابي ديرما، كديريه كتكبيه وتديري. هذا سي بوريفان، هذا كديريه للشعر. هذا كنت كنديرو بالليل، كندير غير نص من هادي، نص ونص الاخر كنديرو الغد ليه. هادي بوريفان. وكاين عاوتاني هادي ديال لا مارك دو كراي، ها هي يا حتى هي راه ساليتها نيوبتيد. البنات عافاكم واحد الملاحظه غادي نقولها لكم الله يرضي عليكم. انا كنت مشيت للبارا فارماسي باش ناخذ هذا، فاي سي تافيري السيده ما عندهاش ما عندهاش هادي. ها نتوما انا نوريكم مزيان باش يبان لكم في هاد لو سامبول ديال لا فام. شفتوه؟ هي ما عندهاش، عطاتني هذاك لو سامبول سي بور اوم. هنا هاهي فام وكاين اوم. داكوغ. هاهي ها بلاتي انا نوريك. هانتي شتي لو سامبول، ها هو لو سامبول. هذا لو سامبول ديال فام. داكوغ. فا تو في اتونسيون الا ما كانش عندها هذا لو برودوي تبغي تزيد فيك في لو برودوي ديال بور اوم، انت خصك تو نا با ان اوم. هذا لوسيون اونتي شوت، ها هو يا تا هو راه ساليت وخاصني ناخذو. داير بحال هكا. راه ديجا فيديوهات سابقه غيبان لكم باني دويت على هاد دو كراي. داكوغ. ها هو داير بحال هكا. داكوغ. ها هو كتشدي نورمالمون عندك ثلاثه ديال لي لوسيون هنايا بحال شتي هما خاوين، ما بقاوش عندي، خاصني مازال نشري. ولكن فيديو قديم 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 صدد دو 6 موا راه يبان لك عندي هادو عامرين. دايره بحال هكا هادي لا لوسيون دايره بحال هكا. داكوغ. واحد الحاجه اللي مهمه البنات، واللي جيت ندوي عليها اليوم، الله يرضي عليكم الله يرضي عليكم، وكان دوات عليها مايا في واحد لا فيديو كنت شفتها في التيك توك. ومن هذا المنبر كنوجه ليها تحيه كبيره، لانها فريمون كتعطي نصائح خطيره الى تري سانسير هذيك السيده. بحكم كاين اللي كيبغيها كاين اللي ما كيبغاش، من انا بيرسونيلمون كنبغيها لان هضرتها فريمون في الصميم، ما كتقولش هضره اللي هي معقوله. لا بيوتين كانت دوات على لا بيوتين. لا بيوتين البنات مهمه للشعر. بالنسبه للبنات اللي شعرها رقيق، عندها صغبه رقيقه رقيقه رقيقه، فخاصك اختي تدخلي لا بيوتين. لا بيوتين غادي يعطي واحد اللمعان لشعرك، وغادي يقصح الزغبه. انا كنت مشيت عند واحد ميدسان استيتيك، كنت مشيت عندها على ود الفيلر اللي من بعد غادي ندوي عليها حتى هي من بعد. هذيك حتى هي قصه. وكانت قالت لي على لا بيوتين، وكانت خرجت لي واحد لو تريتمون، قالت لي خاصك تاخدي براوات من فرنسا، شي واحد يجيبوه لك. هذوك البراوات ساكوت كو 7 اورو ولا 8 اورو. اللي كانت دوات عليهم مايا قالت لهم علاش ما تجيبوش لا بيوتين المغرب ويستعملوها البنات، هادو داكشي راه مزيانه. واحد الحاجه البنات، هاد سيستيفان راه فيه لا بيوتين، هاد سيستيفان راه فيه لا بيوتين. انا قالتها ليا هذه السيده اللي في لا فارماسي. داكور. ولكن سا نوباش انا خديت هذا ديال لا بيوتين. هذا سي ان برودوي امريكان. هذا خديته من عند واحد الدريه، خديته من عندها من ماركت بليس. داير الثمن ديالو ب 180 درهم، باش ما نكذبش عليكم البنات 180 درهم داير. تقدري تلقاي 170 شي واحد بغى ينقص هذا وداكشي. فما لقيتش اللي يجيب لي هذوك الاباري من فرنسا، باسكو جو كوني بيرسون في فرنسا. سيرت كاينه لا فامي وداكشي، مي صراحه ما كتبغيش تصدع شي واحد تعيط له تقول له احقا عيطت لك باش تجيب لي تال برودوي ولا تال برودوي. صراحه انا ما كنعطاش وجيم با. فانا خديت هذا لو برودوي اللي متناول في المغرب. ها هو لا بيوتين. هذا سي ان برودوي امريكان وفيه 100 طابلات. هذا ها نتوما انا نوريكم كي داير. ها نتوما ها لا بواط، انا نحل لكم لا بواط باش تشوفوا. هاو
شتي هي طاحت لي وحده، شتي ها هو داكوغ. هذا لابيوتين البنات بالنسبه اللي شعرها خفيف، الزغبه عندها رقيقه يعني ما غليظاش دغيا كتهرس، ساسكاس تري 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 رابيدمون. فاختي كنصحك بلابيوتين. الا كنتي في ليترونجي، الا كنتي في الخارج اختي، لابيوتين راه دايره ب 7 اورو 8 اورو. غادي تمشي عند اون انفيرميير، هادشي اللي قالت لي الطبيبه، تمشي عند اون انفيرميير تكوني ديري معاها ودقهم لك هنايا لتحت في ظهرك. وفريمون قالت لي او بو ديال ان موا غادي يبان لك اون غران ديفيرونس. فانا ما لقيتش اللي يجيب لي هذوك الاباري، ما كنعرف صراحه حتى واحد انا صراحه ما قدرتش ندوموندي لشي حد من لا فامي في ليترونجي صراحه. هذا هو لو تروك. دونك انا خديت هاد لابيوتين البنات. لابيوتين راه سي تري امبورطون. انا هادشي كل اللي وريتكم لو فير سي امبورطون. عندك نقص هذا خودي لو فير، زيدي في لاليمونطاسيون ديالك لو فير. لا فيتامين دي باش تعرفي نقص عندك في لا فيتامين دي، غادي تحسي بعدا كيعقروك، كتحسي بعدا بحال واكله العصا، بحال واكله العصا. فريمون تحسي براسك بانك راه فريمون ناقصك لا فيتامين دي. وهادشي كيبان بالتحاليل، كذب عليك الكاذب تو فا دوفيني بانك راه ناقصك لا فيتامين دي، ولا تو فا دوفيني كو اييه تقدري سي ان دوت هذا وداكشي. مي لو دوت il faut le confirmer et pour le confirmer il faut les analyses. d'accord. لا بيوتين البنات كنأكد سي امبورطون. خدي كومبريمي ديال لو فير، خدي هذاك لو تروك ديال لا فيتامين دي، وخدي لا بيوتين، وخدي الزنك. ما بغيتيش تاخدي الزنك خدي لا بيوتين. لا بيوتين انا جو الريكوموند جو الريكوموند جو الريكوموند. حاجه اخرى عاوتاني كنديرها وكنت وريتها لكم في فيديو، راه هو الكركديل اختي. الكركديل راه كيديروه العراقيات وكيديروه المصريات، خطير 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 خطير. درت لكم كيفيه تصايبو. اللي ما كيعرفش هذا، انا في بلاصه انا صراحه ما بقيتش كندير هاد بوريفان داكشي، باسكو صراحه هادشي غالي فهمتيني. الا تبعتي الدهمات وهادشي سي ترو سي ترو. هادو تقريبا كناخذهم بشي 400 درهم، وزيد هادو حتى هما بشي 450 درهم، وعاد باش تزيد الدواء وداكشي يعني كديباسي لي 1000 درهم عندك باش تاخذهم. المهم ما عليناش، قصه الفلوس هذيك قصه اخرى. هذا اختي رشيبي، اقسم بالله تتنوض لك الخلفه في شعرك، اقسم بالله العظيم لا تنوض لك الخلفه في شعرك بالكركديل. وراني درت لكم وصفه لتحت فيها الكركديل، ودرت لكم وصفه فيها زرعه الكيف حتى هي راه مزيانه تري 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 افيكاس للتنبات ديال الشعر. الا بغيتي اختي شعرك ينبت خدي لك الكركديل. ومازال ندير لكم واحد الوصفه اخرى من بعد اللي حتى هي خطيره لتنبات الشعر. اللي ما كتعرفش الكركديل فانا جبته لكم، ها هو يا الحبوبات. هذا راه ماشي ورد، هذا راه الكركديل لا كولور ديالو الي روج. ها هي هو الكركديل. جو انا خديت 3 درهم هنا، خديت 3 درهم. ديري اختي هذا ما فيه لا ريحه لا والو، تقدري ديريه في تو مومون في اي وقت، ديريه الصباح ديريه عشيه، سيري بيه الخدمه سيري بيه للدار، ما فيه لا ريحه لا والو. داكور. شديتو درتو ها هو عندي بخار كندير ليه طاك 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 اي شوي ترونكيل. لي كومبريمي ديالي كناخذهم لو ماتان، هادشي كله كناخذو لو ماتان. داكور. بغيتي تفرقي تاسباسي بيناتهم تاسباسي. واحد الحاجه اخرى البنات الله يرضي عليكم واللي هي مهمه والاطباء تيقولوها دائما دائما دائما، فالله يرضي عليكم الا كنتي باغا تاخدي مثلا الدواء ديال لو فير فما تاخديش معاه اتاي. الا كنتي تاخدي اتاي مثلا في الصباح عارفه راسك غادي تاخدي لي كومبريمي، فالله يرضي عليك حاولي هاد لي كومبريمي تاخدهم من بعد ساعتين. مثلا فطرتي مع 8 فمن 10 ل 10 ونص عاد باش ناخذ الدوايه. علاش ناخذ شويه على معده فارغه باش ناخذ هذوك لي فيتامين كاملين، لو كور ديالي ياخذ هذوك لي فيتامين كاملين. داكور. وما تنقصني حتى شي حاجه. نتمنى البنات الغزالات تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو ديالي وعطيتكم لو ماكسيموم. انا ما خبيت عليكم حتى شي حاجه في هاد لا فيديو. داكور. نتمنى يعجبكم الحال وتكونوا استفدتوا، وما تنسوش الاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد. وشكرا. واللي عنده شي تساؤل تخليه لي لتحت اون كومونتير البنات. وشكرا. بيزو.